إذا ننتقل إلى التمرين الثاني. إذا بالنسبة للسؤال الأول وهو سؤال واضح، إذا نحل في مجموعة الأعداد العقدية سي المعادلة زد أس 2 ناقص 6 زد زائد 34 يساوي صفر. إذا بالنسبة لحل المعادلة فهو يكفي حساب دلتا أو المميز المختصر. إذا سوف نجد مجموعة الحلول اس كتساوي 3 زائد 5 إي عددا مترافقا و3 ناقص 5 إي. هذا بالنسبة للسؤال الأول، السؤال واضح. إذا ننتقل إلى السؤال الثاني. إذا نعتبر في المستوى المنسوب إلى معلم متعامد ومنظم مباشر النقط A و B و C التي لواحقها على التوالي هي A. إذا A لدينا لاحق النقطة A كتساوي 3 زائد 5 إي، و B يساوي 3 ناقص 5 إي، و C يساوي 7 زائد 3 إي. ليكن زد لاحق النقطة M من المستوى والزد بريم لاحق النقطة M بريم صورة M. إذا لدينا M بريم، نكتب هنا لدينا M بريم صورة M بالإزاحة T ذات المتجهة I، بحيث زد I يعني لاحق المتجه I يساوي 4 ناقص 2 إي. إذا نكتب لدينا M بريم صورة M بمعنى أن T دو M، نكتب التمثيل العقدي للإزاحة T M كتساوي M بريم تكافئ لاحق النقطة M بريم اللي هو Z بريم يساوي لاحق M Z زائد لاحق متجهة الإزاحة زائد Z I. إذا نعوض تكافئ زد بريم يساوي زد زائد زد إي يعني لاحق المتجه اللي هو 4 ناقص 2 إي. إذا هو السؤال الأول. ثم تحقق من أن السي، إذا لنتحقق أن سي يعني أن التي دو أ كتساوي السي. إذا تي دو أ تساوي سي تكافئ ماذا؟ تكافئ زد سي يساوي زد أ زائد زد متجهات إزاحة، يعني أن زد سي يساوي زد أ. ما هي زد أ؟ زد أ هي 3 زائد 5 إي زائد زد إي اللي هي 4 ناقص 2 إي، وبالتالي زد سي اللي هو سي صغيرة يساوي 3 زائد 4 هي 7، 5 إي ناقص 2 إي هي 3 إي. إذن 3 إي. إذن وجدنا كذا بالفعل بأن تدو أ كتساوي السي، لأن لاحق النقطة السي هو هذا، هو السي كتساوي 7 زائد 3 إي اللي صنع لها في التمرين. إذن السؤال باء لنبين أن ب ناقص سي على أ ناقص سي يساوي 2 إي. إذن لدينا ب ناقص سي على أ ناقص سي يساوي، إذن سوف نعوض كل نقطة بلاحقها. إذن ب هي 3 ناقص 5 إي، سي ناقص سي هي 7 زائد 3 إي، إذن تصبح ناقص 7 ناقص 3 إي على أ هي 3 زائد 5 إي ناقص سي اللي هي 7 ناقص 3 إي. إذن تساوي، إذن 3 ناقص 7 هي ناقص 4 ناقص 5 إي ناقص 3 إي هي ناقص 8 إي على 3 ناقص 7 هي ناقص 4 و5 إي ناقص 3 إي هي زائد 2 إي. إذا نعمل ب2 إي يساوي نعمل ب2 إي تصبح 2 إي عامل لماذا؟ هنا ناقص 4 إذا تصبح 2 في 2 هي 4 إذا 2 إي. هنا ناقص 4 إذا نفس الشيء هنا، إذا تصبح 2 إي ناقص 4. إذا نختزل ب2 إي مع 2 إي وبالتالي تصبح، وبالتالي ب ناقص سي
على أ ناقص سي يساوي 2 إي. إذن كما قلنا في الامتحان السابق، بعد حساب ب ناقص سي على أ ناقص سي يساوي 2 إي تأتي طبيعة المثلث يعني المسافة، وغالبا إذا كانت عندي ب ناقص سي على أ ناقص سي كتساوي 2 إذن سوف نأخذ المعيار والعمدة. إذن سوف نحدد شكل المثلث. لدينا معيار هذا العدد يعني ب ناقص سي على أ ناقص سي يساوي معيار 2 إي، ومعيار 2 إي تكافئ يعني أن منظم أو معيار ب ناقص سي على معيار أ ناقص سي يساوي. إذن هنا المعيار إذا كان عندي زد كتساوي أ زائد إي بي، فإن المعيار زد يساوي جذر أ أس 2 زائد ب أس 2. إذن هنا عندنا زد يساوي 2 إي، بمعنى أن العدد يعني هذا التخيلي صرف، يعني أن المعيار ديالو يساوي جذر 0 أس 2 اللي هو 0 زائد 2 أس 2 اللي هي 4 وجذر 4 اللي هي 2، ومنه إذن هذه كتساوي 2. يعني أن ما معنى معيار ب ناقص يعني أن المسافة ب سي، لأن ب يلاحق النقطة ب والسي يلاحق النقطة سي. إذن ب سي على هنا أ ناقص يعني المسافة أ سي كتساوي 2. إذن ب سي يساوي 2 أ سي. إذن استنتج أن المثلث أ ب سي قائم الزاوية. إذن قائم الزاوية يعني أنه يعني حساب لارج يعني العمدة. إذا نفس الشيء لدينا لارج ديال ب ناقص سي على أ ناقص سي يساوي لارج ديال 2 إي. سوف نحدد 2 إي يساوي، نحدد الشكل المثلثي 2 إي يساوي 2 عامل لي 0 زائد إي. يعني ما هي الزاوية التي كوسينوس ديالها يساوي 0 وسينوس ديالها يساوي 1؟ هي الزاوية بي على 2. إذن تساوي الشكل المثلثي هو 2 بي على 2، ومنه لارج ديال 2 إي يوافق هو بي على 2. إذن اللارج ديال ب ناقص سي على أ ناقص سي هو بي على 2. وما هو لارج ب ناقص سي على أ سي يعني قياس الزاوية الموجهة. إذا كنبدا من التحت من المقام أ ناقص سي يعني المتجهة أ سي، وهنا ب ناقص سي يعني المتجهة أ سي المتجهة ب سي يساوي بي على 2، ومنه أ ب سي قائم الزاوية في سي.